منين باش نبدا، شنو باش نحكي وشنو باش نقول؟ هيا اسمعوا معايا. فما واحد حل boîte، خرج في فيديو في ال live يحمد في ربي على الاقبال وعلى الفلوس. عرض ازياء صار في قليبيا، بنيات صغار خارجين في كلاصن، سامحوني في كلمه، وفي deux pièces، واللي ربحت في المسابقة هذه خرجت في فيديو وتحمد في ربي. واحدة اخرى نزعت حجابها وتحمد في ربي انها تخلت عليه خاطر جمالها لازم يتشاف، وهات من هاك اللم. فنان اسمه الشامي رامين رواحهم عليه بنات ومعاهم اماتهم، ويعمل هكا يقولوا لهم نحبوا التحرر والمجتمع الذكوري ما يمثلناش. ولا تحية للمجتمعات الذكورية اللي بتحارب الفن والسلام والحب. النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل مصيبتي في ديني. يعني أكثر مصيبة تنجم تضرب العبد هي الدين. تصوروا أنتوما وين وصلنا. الأسرة اتفرقت، الطلاق على عجل، والنساء هبلت، والرجال قلت فيها البلاد، ومساكن مغلوبين على أمرهم مجلة الأحوال الشخصية، وحتى واحد لا عاد ينجم يحكم لا في بنته ولا في مرته. تكلمهم يجبدوا لك عينيك بالقانون. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل واحد شجع ولا كان سبب في الشيء اللي قاعدين نشوفوا فيه توا صاير في تونس.